عشان الناس برضو الاخوة الاجانب، منتخب مصر حققنا سبعة كاس افريقيه، يمكن في ما حدش حققها في العالم في افريقيا. لكن وجودنا في كاس العالم كان في وقت كتير، وقت وجود سلبي من خلال عدم مشاركتنا بشكل كبير. احنا اشتركنا 4 مرات. ما فهمتش انا واش هذا مدرب ولا مهرج؟ اش قرب كاس افريقيا لكاس العالم؟ ناس كيهضروا على كاس العالم ودخل لهم في التخفيض، قال لهم حنا الاولين اللي دينا 7 كاس افريقيا في العالم. دخل كاس افريقيا في كاس العالم، واش كان مشارك في كاس افريقيا ولا مشارك في كاس العالم؟ تفهم هذه الحاجة، واش هذا مدرب ولا مهرج؟ والمنتخب المصري كون ما رجعش اللور قسما بالله حتى كان غيربح بلجيكا. المنتخب المصري رجع اللور، كون ما رجعش اللور وكمل الهجوم ديالو كان غيربح بلجيكا، ولكن هو رجع اللور. واحد السؤال للاخوة المصريين، واش هذا مدرب ولا مهرج؟ فهمتش انا واش مدرب ولا مهرج؟ ومصر كون ما رجعتش اللور كانت غتربح بلجيكا، ولكن رجعت اللور وفي الاخر تعادلوا. اما كون ربحات مصر بلجيكا اش جاي سكتهم.